انا مش بحب العوضي، انا بعشقه، واشتغلت من سن 12 سنه في الاعلانات علشان اصرف على نفسي بعد انفصال ابويا وامي. تصريحات مثيره قالتها ياسمين عبد العزيز كشفت كتير عن شخصيتها. ياسمين عبد العزيز من الناس اللي تعبت كتير من وهي صغيره عشان توصل للي هي فيه دلوقتي. حكايات واسرار كتير عن حياه ياسمين عبد العزيز، ومن طفله بضفاير بتطلع في الاعلانات عشان تصرف على نفسها لواحده قدرت تعمل ملايين. حكايات وحكايات هنعرفها عن ياسمين، بس خليكم متابعين معانا الفيديو ده. ياسمين عبد العزيز في ظهورها الأخير ما قدرتش تخبي حبها ولا عشقها لأحمد العوضي، وقالتها كده صريحة: أنا مش بحب أحمد، أنا بعشقه. وقالت كمان: لما حبيت أحمد اكتشفت إني ما كنتش بحب قبل كده، أحمد هو الحب الحقيقي والأول في حياتي، أنا عارفة إنه بيحبني وهو عارف إني بحبه، الناس حبتنا مع بعض، لكن في ناس حاقدة وبيوقعوا بينا لأنهم ما يعرفوش يعني إيه حب. خليني أقول لك إن ياسمين عبد العزيز من الفنانات اللي بتخطف الكاميرا وعين المشاهد في نفس الوقت، وحلقتها مع صاحبة السعادة شدتنا كلنا وكنا عايزين نعرف ايه اللي حصل بينها وبين العوضي وانفصلوا ليه. بس في حاجات كتير برضو محدش يعرفها عن ياسمين، زي مثلا ثروتها كام، بتاخد قد ايه، اجر افلامها ومسلسلاتها، وحاجات كتير كل ده هنعرفه مع بعض. خليني بس في البداية اقولك ان ياسمين عبد العزيز من مواليد القاهرة وعندها 44 سنة. بدأت حياتها كموديل اعلانات من وهي عندها 12 سنة في شركة اعلانات كانت بتاعت واحدة صاحبة مامتها، ونجحت ياسمين في الاعلانات وبقت واحدة من اهم موديل الاعلانات في مصر. مثلت لأول مرة في مسلسل امرأة من زمن الحب، وكانت بطولة الفنانة سميرة أحمد، وبعدها فوازير رمضان. ياسمين معروفة من صغرها بالبنت الشقية اللي بتحب الضحك والتنطيط، وعملت أفلام كتير كسرت السينمات زي زكي شان مع أحمد حلمي، والرهينة مع أحمد عز، والأنسة مامي مع حسن الرداد، وطبعا الدادا دودي وأبو شنب وعصامة الدكتور عمر وجوازة ميري، ده غير المسلسلات الكتير زي اللي ملوش كبير، ضرب نار، نحب تاني ليه، وغيرهم كتير كتير من الأفلام والمسلسلات. اتجوزت ياسمين المنتج ورجل الأعمال محمد حلاوة سنة 2001 وكان عندها 18 سنة، خلفوا ولد وبنت. الجوازة دي استمرت لحد 2018 وبعد كده انفصلوا. بعدها بسنتين قالت ياسمين إنها بتعيش قصة حب مع الفنان أحمد العوضي، واتجوزوا سنة 2020 ومثلوا مع بعض مسلسل ضرب نار واللي ملوش كبير، لكن ما طولوش وانفصلوا بسرعة في يناير اللي فات بعد 4 سنين جواز. وقتها كتبت ياسمين: تم الطلاق الرسمي بيني وبين أحمد وبيننا كل الحب والاحترام. بس يا سيدي، ومن وقتها وكل الجمهور بيدعوا لهم إنهم يرجعوا لبعض تاني، خصوصا انهم لسه بيحبوا بعض زي ما قالت ياسمين في حلقة صاحبة السعادة. وقبلها برضو العوضي قال ان انفصاله عن ياسمين قدر وانه لسه بيحبها، وده لما كان مع الاعلامية منى عبد الوهاب في برنامج المسرح. ودلوقتي بقى في سؤال مهم، هو ثروة ياسمين عبد العزيز تفتكروا كام؟ بص يا سيدي، ثروة الفنانة ياسمين عبد العزيز وصلت ل7 مليون دولار و3 مليون دولار ذهب، وده بعد الافلام والمسلسلات الكتير اللي عملتها من ساعة ما دخلت الفن. طيب تفتكروا ياسمين أجرها وصل كام؟ وصل أجر ياسمين عبد العزيز في آخر أعمالها لرقم خيالي، لأنها بتاخد حوالي من 30 ل 38 مليون جنيه في العمل. دلوقتي بقى قول لنا في الكومنتات، تفتكروا ياسمين عبد العزيز وأحمد العوضي ممكن يرجعوا تاني لبعض ولا لأ؟